السلام عليكم. السلام عليكم. اليوم سنأكل تحدي أكل الليمون 4 ليمونات في دقيقة، والذي يخسر التحدي سينظف هذا البستان الكبير وسينظف سيارة أبوه. يلا ناكل. بسم الله. 1 2 3 بسم الله. صراحة لذيذ جدا. لا ولكن انظروا بنهاية الفيديو، لا تنسوا اللايك وشير وسبسكرايب، لا تنسوا تفعلوا الجرس، ودايما لا تنسوا تشوفوا فيديوهاتنا. نحن قناتنا عن الأكل وعن الضحك وعن الترفيه. هذه أحسن قناة بالعالم. أصلي وحدي يلعبوا، ولكن لا تنسوا دائما لايك وشير وسبسكرايب. وتضغطوا على الجرس لتلقوا كل جديد. نعم. البحث والله نسينا نتحدث. أنا أكل مهلي والبحث.